هلا عباس. Message. Hello. Hello. مبروك Dad. Hello، يوم الك حبيب. انتم السابقون. اكيد اكيد. راح تمر على عمنا، ترى هذه هيبتنا. ايش عندنا غيره؟ هو الخير والبركة يا عيني يا عباس. راح تمر عليها. احذر ابليس كوسج. الله يبعدنا منه. بسيطة، اروح على عمنا الباش اخذ غراضي. الله وياك. اشلع. الله وياك. السلام. مبروك. اللهم سدد خطانا وفرج عنا كربتنا وزودنا من زاد الايمان متاعا لسفر الدنيا الى اخرتك يا ارحم الراحمين. اللهم احشرنا مع الاتقياء والانبياء والقديسين في رحاب جنتك واحسانك يا رب العالمين. السلام عليكم باش. عليكم السلام وليدي ستار. اشكرك باش. العفو. اشكرك. العفو، مبروك عليك الافراج الى رحاب الدنيا. الله يبارك فيك. مباركا مبرورا وهنيئا مشغوفا بالدعاء لله ان يديم عليك البركة. اشكر فضلك ان شاء الله وجزاك الله الف خير باش. وليدي لا تنسى تمر على المعمل. أي. المكان يراد لها ادامه. أي. الدار تشوفه وتمر لي على المزرعة تشوفه. ان شاء الله باش، ان شاء الله افتح المعمل واشوف المكاين واسوي دعاية وما تلقى الا الخير ان شاء الله. انا ما انسى فضلك، بعدين ان شاء الله تلقى البيت عامر والمزرعه زاهره باهلها. الله يخليك الله يخليك. اياك وشياطين الذات وليدي، ابليس كامل فينا من حولنا، دير بالك وليدي. الله يبعدنا من ابليس، الله يبعدنا باش. اياك والتهور وليدي، ترى الربع وراك وراك، دير بالك، انتبه شوي. باش اني هسه اريد اطلع شوية اتدفى بهالشمس الحلوة هذه بعد سنوات السجن البارده هنا باش. إيه. اودعناكم باش. الله وياك. والله يوفقك ويخليك لنا ان شاء الله. الله وياك. نشوفك برا ان شاء الله. نلحق بيك ان شاء الله. باذن الله. ان شاء الله. هلا بيك وليدي، مبروك عليك. مبروك عليك. يا ارحم الراحمين يا الله.